من الحلويات كلنا بنحبه، سهل وبسيط وسريع ومش بياخد اي وقت خالص. سلطة الفواكه بطريقة مختلفة وجديدة في 3 دقايق. تعالوا نشوف المقادير عاملة ازاي وكمان طريقة التحضير. مريم ودي قناتي، ما تنسيش تعملي لي لايك حلو للفيديو واعملي لي كمان متابعة حلوة. حوالي نص كيلو من كل حاجة، لو حابين تضاعفوا الكمية في كل حاجة فدي حاجة ترجع لكم. نص كيلو من العنب الأحمر وكمان نص كيلو من العنب الأسمر. والفواكه عندي كلها مغسولة ومتقطعة زي ما احنا شايفين. عندي كمان 4 صوابع من الموز، نص كيلو من الشمام قشرته كويس قوي وطلعت منه البذور وقطعناه مكعبات صغيرة. التقطيعة هنا براحتك قوي، عاوزاها صغيرة او عاوزاها كبيرة مفيش اي مشكلة. من التفاح البلدي قطعته برضو مكعبات صغيرة ورشيت عليه رشة من الليمون عشان هو بيأكسد بسرعة، ويفضل تقطعيه وتستخدميه بسرعة. عندي نص كيلو من العنب النباتي الأصفر. عصير مانجا فريش، ضربت كده منجاية واحدة في الخلاط ب3 4 كوبايات مية بسكر أو من غير سكر زي ما تحب. طبعا الفواكه كلها مسكرة فممكن تستغني عن السكر، وبصفيه طبعا من القشور عشان يبقى بيوريه وناعم جدا. قشره ونقطعه مكعبات. والفواكه هنا ممكن تلعبي وتغيري فيها براحتك. اي فاكهة عندك متوفرة في الموسم حطيها، كيوي، فراولة، عنب، برقوق. كل عنباية خدتها على نصين عشان تبقى عطيانة شكل كويس. عنب الأحمر وكمان الأسمر. موز اللي عندنا قطعته كده حلقات بالشكل ده، معاهم التفاح، ويفضل طبعا تستخدميه بسرعة عشان هو بيأكسد ويسمر عشان فيه نسبة حديد. هنحط عليه الشمام بتاعنا اللي احنا قطعناه مكعبات برضو. كل الكميات هنا حسب رغبتك، زوديها او قلليها مفيش اي مشكلة. ليهم بنص كيلو من العنب الاخضر. هنقلب كويس قوي كل الفواكه الحلوة دي مع بعضها عشان كل الالوان تلاقيها دخلت كده وعطت لنا الميكس الحلو. في الاخر حاجة بعصير المانجا، عصير مانجا فريش لازم مع السلطة دي، بيوديها في حتة تانية. العصير ده طبعا انا محلياه بالسكر، لو عاوزة تستغني عن السكر مفيش اي مشكلة. وبكده طبق الفاكهة بتاعنا جاهز ان هو يدخل التلاجة. هنسقعه حوالي ساعتين كده قبل ما نقدمه في حتة تانية وهو ساقع في التلاجة وقت طويل، بيرطب كده في الجو الحر. اي نوع فاكهة عندك ممكن تستخدميه. معاكي فراولة وكيوي ومشمش